عليكم خوتي خواتاتي، كراكو دايرين؟ لاباس عليكم؟ كنتمنى من عند الله كلشي يكون بخير وعلى خير. وانتم كتشاهدوا هذا الفيديو فين ما كنتم، داخل ارض الوطن، خارج ارض الوطن، مرحبا بكم والف مرحبا عندي في القناة. الله يكبر بكم يا اغلى متابعين على قلبي، ومرحبا بالناس الجداد اللي انضموا لي للقناة، مرحبا بكم والف مرحبا. اليوم الاخوان والاخوات ديالي كطلب من الكليانات ديالي كيقول لك شاركي معنا الحوت اللي كتخدمي لنا به. الحوت ديالنا هذا هو، هنا عندي تقريبا 2 كيلو ديال الكرافيت اللي نقيتها، راه باقي ما غسلتوش، غير نقيتو وخليتو هكا، عاد غادي ندوز كلشي غادي نغسلو. هنا عندي ال vermicelle راه محطوطة على جنب، هنا الكلامان ها نتوما باقي بلا غسيل، انا عاد خديتو باش تعرفوا بلا كنخدموا بالحاجة طرية. علاش ما غسلتش الكروفيت؟ باش تعرفوا يلاه راني منقياتو. هنا ها نتوما كما شفتوا معايا الكلامان ها هو عاد ما منقيش به بالريسان ديالو، عاد غادي نقية. يلا دابا دخلت من السوق وراني نشارك معكم هذا الفيديو اليوم السبت. بالصحة والراحة الكليانه ديالي، وبالصحه والراحة كاع الكليانات اللي كيتعاملوا معايا. هنا عندي هنا واحد نص كيلو كان عندي، هذا بصراحة ما خديتوش، كان عندي كنت خديت بزاف وكان عندي خدمت به الاول البارح وبقى لي هاد شوية بغيت نزيدو. واصلا السيدة قالت لي ما تكثريليش كلامان في البسطيله، ديري لي الهبره. هنا البنات شوفوا على هبره خديتها فنه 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 كتشعل شعيل. هانتوما خديت هذا، هانتوما شوفوا كي داير فن فن هذا الحوت زوين، غادي ندخلوه حتى هو غادي ندخلوه في بسطيله. هنا عندي 2 كيلو ونص ديال الهبره، عندي 2 حبات ديال الميرلا كل وحده كتوزن. هانتوما ما شاء الله الميرلا طرية ماشي ديال ال congelé، هانتوما غير باش تكونوا عارفين وصافي باش كنخدم لكم. هانتوما والحمد لله الناس اللي كياخذوا عليا راهم تيقين فيا وعارفين الخدمة ديالي كي دايرة. انا كنبغي نشارك مع الكليانات ديالي من حقهم، وانا كنخدم لهم وهما كيخلصوا، من حقهم يعرفوا الحوت اللي كنخدم به. هنا عندي ال champignon noir خديت الثمن ديال 20 درهم، وعندي هنايا اللي مسير، هنا خديت هاد 2 ليمات بهم غادي نغسلهم حتى هما غادي نقوم بهم الحوت. عندي الربيع هذا هو هنايا، هانتوما كما شفتوا معايا غسلته حيدته هو باش يستقطر لي مزيان. وهذا هو الحوت ديالي المشاهدين ديالي باش كنخدم البسطيله. نتمنى تقبلوا عليا ونتمنى الخدمة ديالي تكون في المستوى، وربي ما يحشمناش حيت كنديروا كل ما في جهدنا باش نرضيو ال client ديالنا، والله يرضي علينا جميع. هما كيخلصونا وحنا كنخدموا لهم، خاص الخدمة ديالنا تكون مزيانه وفي المستوى، والهلي حاشمنا. هادشي اللي نطلبوا من عند الله، كلشي بتسخير الله سبحانه وتعالى. نطلبوا الله يسخرنا في خدمتنا وفي وليداتنا وفي رزيقنا يا ربي امين. وكنشكر المشاهدين ديالي وكنشكر الكليانات ديالي اللي كيقولوا كلمة حق وكيشهدوا في الحق بخدمتي بالله، خدمة مزيانه معقولة الحمد لله، ما كنكذبوش عليهم. وحتى هما ملي كيديو الخدمة ديالنا كيتاكدوا بالله الخدمة راها حقا مزيانه ومعقوله. وتحياتي للجميع، تحياتي للمغاربة داخل ارض الوطن خارج ارض الوطن. كنشكر الاخوة اللي كيتبعوني من اي قارة مسلمة، كنشكرهم بزاف، خوتنا الجزائريين خوتنا العرب، شكرا بزاف على الثقة ديالكم وعلى الحب ديالكم لينا، حتى حنا كنكن لكم الحب والاحترام. وتحياتي لكم وتحياتي للجميع. واش هي غادي نقول لكم البنات، الحوت هذا النهار راه غالي بزاف. الحوت خدينا هنايا الهبره خديتها ب 80 درهم 90 درهم، هذه خديتها ب 90 درهم هاد الهبره. الميرلا 70 درهم، الكلامان 100 درهم، الكروفيت خديناه ب 90 درهم. ها نتوما راه تبارك الله الحوت غالي غالي بزاف البنات. وانا راه عندي client ديالي في ال marché ديال الحوت، ملي كنمشي راهم كيقدوا معايا بحال هذا خلاه لي ب 90 درهم. هذا الكلامان داير له 120 درهم خلاه لي ب 100 درهم. ها نتوما الكلامان غادي نوريكم كما وريتكم، ها نتوما راه باقي ما غسلتوش. ها نتوما الحبات ديال الكلامان زوينين. ها نتوما السيدة قالت لي ما تكثريليش الكلامان، داكشي علاش جبت غير كيلو. هانتوما ولكن راه عندي هنايا، هنا خديت كيلو ديال الكلامان ب 100 درهم، 2 كيلو ديال الهبره 2 كيلو ونص، وهنا خديت 2 كيلو ديال الكروفيت 2 كيلو ونص ديال الكروفيت، وهنا خديت 2 كيلو ديال الميرلا. هانتوما الميرلا ديك الكبيرة الزوينة اللي كتدخل الفران. وهنا هو عندي واحد نص كيلو ديال الكلامان، قلت لكم كان باقي لي هذا الكلامان الاحمر ماشي الكلامان الابيض. هانتوما كيما شفتوا معايا الكلامان الاحمر كنت دايرته في الثلاجة عاد جبدته. وضروري كلشي غادي نقومو. ونتمنى ان شاء الله نكون خفيفة ظريفة على قلوبكم، والله يفرحكم يا اغلى متبعين على قلبي، كي دائما كتفرحوني وكتكتبوا كومونتيرات اللي هي زوينة وكتشجعني. حتى انا نتمنى ان شاء الله نكون خفيفة ظريفة على قلوبكم، والله لا يخطيكم عليا. ودابا غادي نقول لكم السلام عليكم، خليت لكم راحة الله، غادي نمشي نبدا في الخدمة ديالي، والله يعاوننا. خليو لي عافاكم اللايكات على هذا الفيديو، خليو لي دعاء زوين لوليداتي وليا، ربي يعاونني على وليداتي، حيت كنضربوا تمر على وليداتنا. نطلبوا الله سبحانه وتعالى يسخرنا فيهم ويكونوا ذرية صالحه، يكونوا ذرية صادقة مع الله ومع الناس يا ربي يامين. والله لا يخطيكم عليا. شكرا بزاف على المتابعة ديالكم وعلى تشجيع القناة ديالنا. خليونا كومونتيرات كما قلت لكم زوينين، فيهم ادعية زوينة، فيهم كلمة ديال الخير، والله لا يخطي علينا يا ربي. كلمة الخير دائما تبقى في فمنا، كلمة زينة احسن من 10 خايبين يا ربي. الله يهدينا والله يهدي نفوسنا للخير والتقوى بالله. الله يحفظكم ليا والله لا يخطيكم عليا يا اغلى متبعين. السلام عليكم، خليت لكم راحة الله، في امان الله.